لت وعجن حمادة داوود ومراته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. حمادة داوود نزل امبارح ببث مباشر هو ومراته، وبيتكلموا واللي بيعدوه بيزيدوه، وبيقولوا احنا ما عملناش حاجة وحشة، احنا اللي هيجي علينا احنا هندعي عليه، احنا ما جيناش على حد، وخلي اللي يقول علينا، احنا هننزل بمحتوانا، احنا ننزل بمحتوى ايه رأيكم، احنا هنعتمد على نفسنا، مشاهداتنا دي هتبقى خاصة بينا ومحتوانا يبقى خاص بينا، وكلام زي كل مرة. والناس مش عاجبها كلام حمادة ولا مراته، عمالين يقولوا لت وعجن لت وعجن لت وعجن. في ايه يا جماعة؟ الناس بيدردشوا مع الناس شوية، بيفضفضوا، بيتكلموا، ما فيش لت ولا عجن ولا حاجة. الناس بتاخد آراء المتابعين بتاعتها، بتقول لها نعمل ايه في القناة، احنا هنمشي احنا بنفسنا ملناش دعوة بحد والكلام دوت. فالناس بتفضفض مع متابعينها، بتحكي هي هتعمل ايه. وبعض الناس نزل سلخ على حمادة وعلى مراته، كأنهم عملوا عملة كبيرة. الله هو الأعلم، الله هو الأعلم، أقاويل بتتقال عليهم ولا أفعال. حتى لو أفعال عملوها يا جماعة، المسامح كريم، وفي الأول وفي الآخر هم أخوات. واحترسي يا حلمية، احترسي يا حلمية من حمادة، احترسي انت وطارق. ده بيدبر لكم هو ومراته، ده بيعملوا لكم هو ومراته. يا جماعة يا جماعة، احنا قلنا واتفقنا ان احنا نسيب الاخوات في حالها. عمر ما اخوها لا هيأذيها ولا هي تأذي اخوها. الست مسامحة وسامحت الكل، وبتحب اخوها وبتحب مراته، وده شفناه من فيديوهات والكلام والحاجات ديت. الله اعلم ناس طلعتها عليهم ولا ايه، كله في علم الغيب. احنا ندي النوايا الحسنة ونقول ربنا يهديهم، ولو غلطوا حتى المسامح كريم، ربنا بيسامح. والناس بقى بيقولوا لها اطلعي قوية يا هناء، ما يهمكيش، شفتي زاهية قوية ازاي، وحاربت وعملت عشان تدنها في قناتها وتنزل فيديوهاتها ونجحت. لاني هناء شايفينها ضعيفة بقى شوية، زي ما اكون خايفة او كده. ولا خايفة ولا حاجة الست، يعني الناس هيعملوا لها ايه؟ يعني واحدة بتنزل محتواها، نزلت فيديو النهاردة عن الارض واتكلمت عن الارض، ما قالتش اي حاجة غريبة ولا قالت اي حاجة. فاحنا خلينا حنينين على الناس كده، وخلينا حنينين على الاخوات، مصيرهم ومرجوحهم لبعض. واللي هيقول كلمة طيبة هتقعد له، وكلمة وحشة هتقعد له. الدنيا فانية، ده انتوا شفتوا الفنان دوت، ربنا يا رب يشفيه، دعواتكم ليه، ربنا يخرجه من اللي هو فيه. وما ما تقولوش بقى ان هو فنان مش عارفة ايه والكلام الفاضي ده. ده بني ادم في الاول في الاخر، مستني دعوة منكم، مستني دعوة من اي حد، دعوة مننا، يكون حد صالح تطلع منه دعوة تنزل عليه بالشفاء. ربنا يخليه لأسرته ولوالدته ولعياله يا رب، ولإخواته ولكل حبايبه اللي بيحبوه واللي بيخافوا عليه. فأرجو منكم دعواتكم ليه. إسماعيل الليثي هو إنسان يعني من الظاهر كده شخصية غلبانة طيبة، ربنا يا رب يخرجه من اللي هو فيه على خير، عشان الناس تعرف إن الدنيا فانية. العين الناس لو تقفل على نفسها كده وعلى حاجتها وما تظهرهاش، لكن الناس بتظهر وبتعمل كل حاجة، يعني بيحبوا يظهروا الحاجات بتاعتهم، مش عارفة ليه. ربنا يكفينا شر العين ويشفيه من اللي هو فيه يا رب. الخالة حلمية في السعودية بقى، هايصة في العمر، ربنا يمتعها بيها. وما تسمعيش لحد في الكلام اللي بيتقال يا خالة حلمية، ولا خلي بالك من اخوكي، ولا خلي بالك من اختك، اخواتك حبايبك طبعا. وانتي متابعينك هيحبوكي على اللي انت هتعمليه، واللي ما يحبكيش على اللي انت تعمليه سيبيكي منه. انتي انتي بتراعي ضميرك قبل العبد، ضميرك قصاد ربنا قبل العبد. ما يجيش حد يقولك اختك اخوكي مش عارفه ايه، لا محدش يغضبك، ربنا وصلة الارحام عشان مشاهده منه ولا كده. اللي عايزك هيعوزك كده. اوعي حد يقولك ان قناتك هتقع عشان خاطر اخواتك، اوعي. خليك انت جايه بقى من العمره والناس بتقول عليكي سفيره التسامح، كمان ادوكي لقب كمان سفيره التسامح. انت زي العسل كده. ما هو اللي رفعك ايه؟ اللي مكتر محبينك ايه؟
اللي مخلي قناتك زي الفل ايه؟ شغلك حلو. الناس قابلينه ليه؟ التسامح. التسامح والرضا، ان القلب الطيب دوت ما بيفكرش في اذية لحد. رخر، شفتي بقى؟ دي نتيجة التسامح، دي نتيجة انك انتي مسامحة متسامحة، بتحبي الناس، ما عندكيش غل حقد لوع، لا عندك كل حاجة تسامح. فانتي سفيرة التسامح وسفيرة النوايا الحسنة وسفيرة الريف المصري، وكل لقب ليكي حلو يا خالة حلمية تستاهليه. ما تزعليش، ما تزعليش عن اي حد يقولك حاجة تحطيها في نفسك. خليكي متسامحة كده على طول، واوعى حد يفرق ما بينك وما بين اخواتك. الاخ ما يتعوضش، الاخت ما كل حاجة بتتعوض الا الاخ والاخت والاهل. ربنا يا رب كده ترجعي بالسلامة ويلم شملكوا اكتر واكتر. وانا عارفة ان كله كان معاكي، واخواتك كلهم ما فيش حد كان ناقص معاكي، كله كان معاكي وكله جه يسلم عليكي. حتى الناس بيقولوا لحمادة ده حلمية بتحبك، قال وانا بحبها قوي اختي. يعني الاقاويل اللي الناس بتقولها دي كذب، مع احترامي للجميع. الاقاويل اللي بتتقال بيقولك خلصنا من زاهية وحلمية دخلوا في حمادة ومراته، دي كدابة، دي منافقة، دي بتجيب سير العيلة، ده بتطلع سيرة العيلة. الله أعلم يا جماعة، رمي المحصنات ده أكبر غلط. خلينا إيه متسامحين زي الخالة حلمية، هتلاقوا كتير وهتاخدوا كتير. التسامح ده نتيجته حلوة قوي، هتزرعي خير هتحصدي خير. إنما التوقيع ما بين الإخوات لا، ما ينفعش، ما ينفعش نهائي نهائي. وطارق يطلع مع اخته مع خالته مع ما تلموه مع ابن خالته مع اي حد، مش تقولوا له ايه ده انت كذا، ابعد عنهم، ده شر، ده مش شر. لا، ما شفناش شر من حد يا جماعه. واللي غلط غلط وربنا هيسامح، وربنا بيسامح على الاخطاء. انتوا اكيد كلكم كل فيكم اخطاء. هل حد واقف لكم ولا عشان دولت ظاهرين قصادنا هنسلخهم بقى ونأذيهم؟ لا يا جماعة، ربنا يهديكم ويهدينا يا رب كده، وترجعي بالسلامة يا خالة حلمية. وزاهية ربنا يعينها على قناتها ويقويها ويهديها ويهدينا ويهدي الجميع. زاهية شخصية طيبة برضو، بتحب الخير لاخواتها. والله لو شفت كل الفيديوهات القديمة هتلاقي نظراتها لاخواتها جميلة، حبها لاخواتها حلو، العزومات اللي كده. يعني هي رضت ناس كتير، كفاية رضت امها. يا سلام، زي ما يكون قلبها كان حاسس. عملت لامها الشقة وعملت لامها العمرة، وده كله مفيش شهور وامها توفت بعدها. يا بختها، والله يا بختها. يا سلام، حد يعني كأنها حاسة ان امها تتوفى، عملت لها كل اللي هي نفسها فيه وختمتها بالعمرة. يا دوبك كانت بعد العمرة كام يوم وتوفت. يعني هنقول ايه؟ يا حظك يا زاهية، يا بختك، ما شاء الله. فسيبوكوا بقى من اي كلام يتقال عليها ولا اي سيرة وحشة. خلاص، المسامح كريم وربنا بيسامح، وخير الخطائين التوابين. واكيد هي ندمت على اي كلمة طلعتها غصب عنها. وحلمية سامحت، وبنت حلمية سامحت، وابن حلمية سامح، وجوز حلمية الراجل الطيب ده كده كده مسامح، وكده كده ما شفنالوش كلمة. ربنا يصلح حالنا جميعا ويهدينا وخليكوا دايما محضر خير مع الإخوات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.